جاهزين لأقوى سالفة ممكن تسمعوها؟ سالفة صارت معي اليوم. okay، مثل ما بتعرفوا بكره في عرس، تمام؟ والبنت وقت تجهز للعرس شو بدها تعمل؟ تشتري فستان او تصمم فستان وتجهز ال make up والشعر والموديل، وهذا الحكي بيكون قبل كم اسبوع تقريبا، شهر. انه بتعرفوا انا بصمم فساتيني، فبدها تجهيز. تصمم الفستان، اخترت اللون وعملت كل شيء، كل شيء صار جاهز، ولكن صار في مصيبة اليوم. صدفة انه الفستان كان وين؟ بالاردن. وشو صار؟ كنا سمعانين عن الاوضاع، فسكرت المطارات، ومو بس الفستان على هونيك، ورغدة على هونيك. رغدة كان المفروض تكون رغدة كانت المفروض تتجهز معي. المهم انا فقت الصبح على message انه الفستان ما رح يقدر يوصل. انا فقت عن جد نكدت نكد، انه هلا انا شو بدي انا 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 إيه. شو بدي اعمل؟ يعني انا شو بدي اعمل؟ يعني تخيلوا انتوا، بس تخيلوا معي، بس بدي احسسكم بالشعور، okay؟ مصمم فستان باللون اللي انا حابة البسه، okay؟ ومجهزه الشعر ومجهزه ال make up بفترة منيحة، خلص قاعدة مرتاحة مريحه راسي، بس ناطر فستان، يعني بس تست وبكون جاهزة. وكالعادة يعني هذا المعتاد، هذا اللي دائما بعمله. حس حالي background music انا. baby please، بس واقف تحكي لهم جنبك بدون انا ما أحكي. الصبح كيف كان شكلي، انت هون لتقلد كيف كان شكلي الصبح. اقسم بالله نكد، فقت على نكد انا، فقت على زعل، فقت على خبيصه. ليش؟ لانه فتحت عيوني هيك لقيت يعني ما عم تكتب، عم تكسر التليفون طح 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 هيك عم تكتب ال message. شو بدي اعمل يعني؟ انه الواحد باخر ثانية عن جد بيتوتر، انه بعرف انه في حلول كتير، بس انه الواحد بيتوتر. المهم انا بدي اكمل السالفة. okay. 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 يعني بدي احكي لكم part تبعي، تمام؟ okay. so فقنا، okay، منكده، عم بحاول انا احل الموضوع، عم بحاول اضبط المواضيع، ما راضي تقتنع، ما راضي تزبط. قلت عادي نروح على المول نشتري يعني شيء شغله، بتلاقي الا ما تلاقي فستان. ما أنا بتلاقي سهلة، الشغلة. مثل ما البنات بيعرفوا انه مو سهل انه باخر ثانية الواحد يروح على المول ويشتري. sorry، سالفتك وقعت، خلص كمل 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 كمل. المهم كمل سالفتي. فانا عم بحاول الاقي حلول، يعني هي ما انا مقتنعة، تمام؟ كنسلنا كل شيء اليوم، عملنا هيك sign out من كل شيء، okay؟ وقلنا يلا لوين؟ على المول. على المول. من الصبح، من الصباح الى المساء ونحن نلفلف في المول عن جد لحتى نلاقي فستان يزبط. انجلطت انا اليوم، انجلطت. رحت اكثر من مول، تمام؟ فت على المول الاول ما عجبني شيء، قلت خلص المول الثاني فيه كل شيء. دخلت على المول الثاني، فتت على اكثر من محل. شو مشكلة الفساتين؟ يا بيكون مزلط زيادة عن اللزوم، يا بيكون الالوان شيء غريب، okay؟ يا بتكون القصة إنه في شيء حلو، بعدين القصة ابصر شو بها. فجأة مثلا بلبس فستان بلاقي شفاف، okay. فجأة بلبس فستان بلاقي كبير. بدي اقول لك شغله. okay، so ساره اختارت الفستان، فانا رحت امبارح اخترت البدلة، تمام؟ طبعا هي مجهزة من شهر، انا رحت امبارح اختار البدلة، قلت يلا خلص. انا already بعثت قلت له لها شو لون الفستان؟ قالت لي هيك، قلت لها okay ممتاز. رحت انا اخترت لون البدلة على لون الفستان عشان ما نطلع كل واحد انا افكح من الثاني هيك، مش لابس. انه matchy matchy يعني. مش كثير match match، بس إنه في شيء روح. okay. ايه، المهم زبطنا وقصينا ورتبنا وكل شيء تمام. اليوم اتصل لي قال لي اجيب البدلة، قلت له لا اصبر، حنطلع معنقشين من الظابط، الفستان ما وصل. صح. فغيرت البدلة. بس انا كيف غير البدلة؟ نحن شواكبنا يعني، الو خلص هيك بدل هاللون اعطيني سودا، اعطيني حمراء، اعطيني هيك وخلص. بسهولة. عنده القياسات، عنده كل شيء، فخلص هو بيعملها بسهولة. مش هون المشكلة، المشكلة انه كل شوي بتطلع لي فاصل اعلاني بتعمل لي هيك اضافيري. حيعرفوا شو لون الفستان كان المفروض. اللون قريب من هذا، مو هو انا فكرته قريب من هذا اللون، بس طلع لا بس هو قريب. بس يا المهم حجزت موعد بكره مشان نغير اظافري. نغير اظافر. تخيلوا كنت عم ببكي، قلت له بتعرف شو المشكلة؟ اظافري. اني انا حتى عملته من فترة انه خلص يلبق شيء مع الفستان.